السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه أجمعين. متابعيني الأعزاء، في الفيديو نتاع اليوم غادي نكملوا مع بعض التمرين اللي رانا دايرينه ولا الحساب اللي رانا ديجا بدينا فيه. كملنا مع لو تيغاسمون وكملنا مع لو انفراستركتور، وفي المارشي توجور نلقوا مورا لو انفراستركتور ولا ماشي توجور في الأغلبية نلقوا لو لاسينيسمون انتيريور. في هذا لو اسينيسمون انتيريور نشوفوا لي بوس اللي يديروهم اغلبيه نلقوا تاع 200 ملم وتاع 300 ملم. وفي الارتيكل نلقوا كذلك كومبلي. هذا لا رياليزاسيون تاع هذا البوس نلقاها كومبلي، ستادير نلقوا لي فور لومبلي لي فارياسيون لي تسابل ميزون بلا لي كوب دو لا ميزون بلاس دي tuyaux, raccordement, le branchement, المهم toute suggestion de bonne exécution. في هذا الارتيكل تاع لي tuyaux. كذلك في l'assainissement intérieur نشوفوا les regards. كذلك l'article complet y compris toute suggestion de bonne exécution les différentes dimensions. نلقوا تاع 1 متر تاع 1 متر 20 تاع 80 تاع 60 ça dépend على حساب les plans. ومورا لو اسينيسمون انتيريور ننتقلوا ديريكتومون لو سوبر ستركتور. وباش نحسبوا في لي زارتيكل تاع هذا لو سوبر ستركتور نشوفوا لي بلان تاع بلانشي، نشوفوا مع البعض باش نحسبوا لو تيغا سوبر ستركتور. نشوفوا كيما قلت لكم كوفراج بلانشي بروميير ايطاج. نعاود نفكركم هذا بلون تاع لوجمون فونكسيون فيه ار بلس 2. اذا الحاجه الاولى اللي نحسبوها لي بوطو نحسبوا اولا النومبر تاع لي بوطو كاع اللي عندنا. لو نومبر حنا عندنا هنا شحال من بوطو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 بوطو. 3 شحال فيهم 35 بار 35 بار لا هوتور. لا هوتور كي نديرو نعرفوا لي هوتور تاع لي بوطو عندنا نروحو توجور لي كوب ولا بلون كوفراج فيراياج تاع لي بوطو لي بوتر. باش نعرفوا لا هوتور نروحو كوفراج فيراياج بوطو بوتر نشوفوا لا هوتور. كما قلت لكم من لي كوب نكتبوا لا هوتور. اذا ار دي سي بروميير ايطاج دوزيام ايطاج لا هوتور راها 3 متر 06. هي بلوس دو 3 متر 06 بروميير ايطاج ديرنيير نيفو. هي لا كوب 3 متر 06. اذا béton armé pour poteau. On a fait 0,35 par 0,35 par 3 متر 06 فوا شحال من عندنا من واحد 23. لو نومبر هذا النومبر est égal. نجيبو الكالكولاتريس 0,35 par 0,35 par 0,35 par 3 mètres 06 par le nombre 23 est égal 8,620 ou le 8,62 mètres cubes. 3 chiffres après la virgule خطر mètre cube. هذه هو بيتو ارمي بور بوطو. هذا بالنسبة للار دي سي بوطو ار دي سي. وحنا عندنا هنا قلنا دو نيفو كيما هاك ار دي سي بروميير دوزيام. حنا اللي حسبناهم هادو. اذا هادي 8 متر 62 نضربوها فوا شحال عندنا 1 premier étage 2 deuxième étage 3 1 2 3 par 3 niveaux 8,62 par 3 niveaux
est égal. هذه 3 25,860 متر كوب. 25 متر كوب. هذه هي النتيجة النهائية تاع لي بوطو تاع توتال لي بوطو من الريتشوسي حتى الدوزيام ايطاج، صديق كومبلي من الار دي سي حتى الدوزيام ايطاج. حسبنا حنا غير هذا النيفو وضربناه فوا لو نومبر تاع لي نيفو اللي هما 3 نيفو 1 2 3. نشوفوا كذلك بيتو ارمي pour échénage. هذا بغويون، بعد كي نكتبوه في الميكرو نكتبوه نعمروه في الطابلو اللي وريته لكم. اذا لي بوتر هادو هما صار لهم غير كيما لي شيناج، يختلفوا فقط اوريزونتال ولا فيرتيكال. هادو لي شيناج ها هما لي بوتر ها هما هادو كاع راهم كيف كيف 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا نبدوها بلو نومبر. عندنا 8 فوا شحال فيهم 30 على 40. 8 فوا 0 30 فوا 0 40 فوا نحسبو غير منا لهنا. شوفوا هادو لي ديمونسيون من هنا شحال 4 متر 70. وعندنا لي بوتر واحد اخرين اللي هما هادو الكبار. عندنا 1 2 3 4 5 6 7. نعاودوها 1 2 3 4 5 6 7. عندنا 7 واحد اخرين فيهم توجور 0.30 باغ 0.40 باغ شحال 4 متر 65. 4 متر 65. عندنا واحد اخرين هادو الصغار اللي كنتو فيهم، ولا نبدوها بهذا ونخرجوا من الطريق. راه وحده فيه 1 متر 45 واحد 0.30 توجور باغ 0.40 باغ 1 متر 45. هذا راه وحده. وعندنا هادو 1 2 3 4 5 6 ثاني لهم وحدهم فيهم ها هي 1 متر 20. شحال قلنا 1 2 3 4 5 6 6 فوا 0.30 فوا 0.40 فوا 1 متر 20. ها هي 1 متر 20. بعد هنا نشوفوا لي زوبيراسيون تاعنا. هذه اولا بودر، ثانيا شيناج. نفس الطريقه شيناج نحسبو فقط غير منا لهنا من البوطو للبوطو. هاد لا ديستونس فيها 3 متر 15 توجور. ولكن لي شيناج ما فيهمش 30 على 40 فيهم 30 على 30. نحسبوا شحال هذه 3 15 شحال عندنا من وحده 1 2 3. نجيب قلم الرصاص باش ما نكتبش في البلان. عندنا 1 2 3. هذه بالنسبه ل 3 متر 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كاين 12 وحده 0.30 باغ 0.30 باغ 3 متر 15. 3 متر 15. وكاين كذلك 3 متر 18. ها هي 3 متر 18. ها هي 3 متر 18 ايمنا لهنا فقط. هذه شحال من وحده 3 متر 18 كاين 1 2 3 4 5 6 6
6 fois 0,30 fois 0,30 fois 3 متر 18 إيكال. شوفوهم كاع كملناهم. يعني شوف هنا 3 متر 18 ما عندناش 6، عندنا أكثر من 6. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. لا هادو يحسبوا وحدهم، عفوا 3 متر 18 ستة نيشان. 3 متر 15 3 متر 15 هي اللي عندنا أكثر من 12 13 14 15. au lieu de 12 هنا نديرو 15. هنا نشوفوا اختلاف، ماشي 30 على 30 وانما 30 على 20. شحال عندنا من وحده؟ 1 2 3 4. عندنا كذلك 4 فوا 0,30 فوا 0,20 فوا شحال فيهم 3 15. 3 متر 15. كان تابعيني الاعزاء، ندير لي زوبيراسيون تاوعي ونعاود نولي لكم. راني كملت الحساب. بيتو ارمي بور تريشيناج لقينا 16,181 متر كوب. بما انه لي زيطاج كاع كيف كيف ولي نيفو كاع كيف كيف وقلنا عندنا 3 نيفو، نديرو هذه 16,181 فوا 3 توجور. عندنا 1 2 3 نيفو 3 بلونشي. هذه فوا 3 est égal. كالكولاتريس راها كاع رايحه فيها هذه. هاني جبت كالكولاتريس واحده اخرى، قلنا 16,181 فوا 3 تساوي 48,540 متر كوب. هذا هو الناتج. إذا بيتو ارمي بور بوطو لقينا 25,860 متر كوب، وبيتو ارمي بور تريشيناج لقينا 48,540 متر كوب بور لي 3 نيفو. اذا متابعيني الاعزاء، هذا هو الفيديو نتاع اليوم. شفتنا مع بعض كيفاش نحسبوا بيتو ارمي بور بوطو وبيتو ارمي بور تريشيناج، وراني درت شحال من فيديو على البيتو ارمي بور لي زيسكاليي. مانيش عارفه لا نعاودها لكم ولا لا. المهم اعطوني في لي كومونتير الا كان نعاود بيتو ارمي بور اسكاليي ولا لا. اذا هذا هو الفيديو تاع اليوم، الى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله. مع السلامه.